بعد ما الشمس غابت عربية الأم وصلت قدام البيت، شافت الأنوار واستغربت إنهم لسه ما خلصوش. حاولت تكلمهم على التليفون ومحدش فيهم بيرد. دخلت البيت وحست بقشعريرة غريبة، ما كانش فيه ضوء غير اللي جاي من أوضة الصالون، وفي صوت أزيز ميكانيكي طالع منها. دخلت الأم غرفة الصالون مستعدة توبخ زوجها وابنها لأنهم ما بيردوش على اتصالاتها، بس بمجرد ما دخلت وقفت متجمدة في مكانها. زوجها وابنها كانوا مرميين على الأرض بلا أي حركة، باصين على السقف وعينيهم جامدة وما فيهاش أي حياة. صرخت الأم وهي بتجري على زوجها، بس لما حطت ايديها على معصم ايده لقت جسمه بارد زي التلج. حاولت تشوف النبض بس ما كانش موجود. اتأكدت ان زوجها مات وكان جنبه ابنها الشاحب ميت هو كمان بقاله ساعات. ولما بصت على شاشة التلفزيون وجهاز الأتاري اللي كان متوصل بيه شافت حاجة مش متوقعة أبدا وفسرت لها اللي حصل. الولد كان تعبان ومرهق، قضى الصبح كله مع أبوه بينضفوا بدروم جده اللي مات. كل مرة يطلع السلم المتهالك ده ويطلع صندوق خشبي تقيل كان بيحس إن ظهره هيتكسر. راح الولد ورمى نفسه على كنبة الصالون القديمة. كان سامع أبوه هو لسه بيفتش في الكراكيب اللي تحت في البدروم، كل شوية يصرخ بفرحة لما يلاقي حاجة تفكره بذكريات الطفولة. الولد كان متضايق، هو ما يعرفش جده ده كويس فما كانش مهتم أصلا بالحاجات اللي بتطلع من البدروم. أبوه هو اللي أصر إنه يجيبه معاه وقال له هتبقى فرصة كويسة جدا نقضي وقت مع بعض. بس الولد حاسس إن أبوه بيحاول يكفر عن ذنبه بسبب علاقته المتوترة بجده قبل ما يموت. المهمة دي كانت مملة جدا، والأسوأ إن جده طلع بيحب يخزن كل حاجة قديمة. البيت كان مليان كراكيب ملهاش أي قيمة. الولد طلع جهاز الألعاب المحمول من جيبه وقال هلعب شوية على الجهاز وبعد كده أنزل أساعد والدي تاني. وهو قاعد بيلعب والده طلع الأوضة وهو شايل بين إيديه صندوق بلاستيك أبيض كبير وفي ابتسامة واسعة مالية وجهه. شوف لقيت إيه تحت؟ الولد بص على الحاجة اللي أبوه شايلها واللي ما كانش يعرف هي إيه دي أصلا، بس شاف في عيون والده حماس غريب، يمكن أول مرة يشوف الحماس ده على وجهه من سنين. إيه الصندوق الأبيض الغريب ده؟ ده سيجا دريم كاست أو زي ما بنقول عليه أتاري. قال الأب بحماس وهو بيحط الصندوق على الأرض ويبدأ يفك كابلات متشابكة طالعة منه. ده كان أحسن جهاز ألعاب عندي وأنا صغير، أنا مبسوط جدا إني لقيته وإن جدك مرضيش يرميه. الولد حس إن قطعة الخردة دي لها قيمة كبيرة جدا في قلب والده. نزل الولد قعد جنب والده على الأرض وبدأوا يوصلوا الأتاري على التلفزيون. الأب استمر في الحماس ده وقال الجهاز ده كان أحسن جهاز ألعاب، أنت هتحب الألعاب دي بجد. وبعد دقايق الأب وصل الأسلاك في التلفزيون وجهز الدراعات وضرب ابنه في جنبه بكوعه. إيه رأيك؟ مستعد تنزل قصاد أبوك في جولة حقيقية؟ هعلمك يعني إيه ألعاب بجد، مش الألعاب العبيطة اللي بتلعبوها دلوقتي. بعد كده الأب انهمك في البحث عن الألعاب القديمة وبعد كده طلع مجموعة من الأقراص الفضية اللامعة. الولد بيحاول ما يبينش زهقه وهو بيسمع أبوه بيعيد أسماء الألعاب القديمة دي واللي عمره ما سمع عنها قبل كده، لحد ما الأب مسك اسطوانة واحدة كانت غريبة، يورث ميكس. قالها الأب وهو بيحاول يقرأ الاسم المحفور على الاسطوانة. أنا مش فاكر اللعبة دي خالص، أول مرة أشوفها. يا ترى جدك كان اشتراها لي بعد أنا ما سبت البيت؟ الأب سكت للحظات وهو غرقان في التفكير. يا ترى أبويا اشتراها علشان كان عارف إني بحب الجهاز ده وكان عايز دي تبقى محاولة صلح ما بيننا، وده لأن العلاقة بيننا ما كانتش أفضل حاجة لسنوات. ايه ده؟ اسطوانة؟ الأب رد بحماس وقال لا دي مش مجرد اسطوانة سي دي عادية، ده جيدو روم. الأب بدأ يشرح باستفاضة عن التكنولوجيا القديمة دي وكان بيشرح بحماس وكان متحمس أكتر إنه يشوف اللعبة الموجودة على الاسطوانة دي. الأب حط الاسطوانة في الجهاز وقعد على الأرض مسك الدراع وهو متحمس زي طفل صغير، وبدأت الشاشة تحمل. موسيقى مبهجة وسعيدة طلعت من الجهاز واسم اللعبة ظهر ومعاها خيارين، لاعب واحد أو لاعبين. الأب اختار اللاعبين
وأشار لابنه إنه يمسك الدراع التاني. الولد مسك الدراع بملل. اللعبة دي عمرها قديم جدا من أيام التسعينات، يعني بالنسبة له كأن عمرها 100 سنة، وهو عارف إنه مش هيستمتع بيها أبدا. أول ما الأب اختار اللاعبين حصل حاجة غريبة، الشاشة بدأت تتلخبط وتشوش بشكل جنوني. الأب صرخ بإحباط وخبط الدراع على الأرض لأنه حس إن الأسطوانة دي بايظة وإنه مش هيقدر يلعب اللعبة دي. في اللحظة دي الولد حس بارتياح لأنه ما كانش عايز أصلا يلعب اللعبة دي، وقال أكيد باظت. لا أكيد اللعبة بتسخن، بس استنى عليا أنا هعرف أشغلها دلوقتي. حاول يضغط على اللاعبين تاني بس التشويش زاد أكتر. الأب قال طيب لو ما صلحتش أنا هطلع القرص ده وانفخ فيه، دي طريقة مضمونة كنت بعملها دايما وأنا صغير مع الأسطوانات. الولد استغرب، دي اسطوانات مش شرايط كاسيت، بس أبوه كان بيحاول بأي شكل إن اللعبة دي تشتغل. في الوقت ده الموسيقى السعيدة بتاعة اللعبة بدأت تتحول لنغمة واحدة متكررة، نغمة غريبة ومش مريحة أبدا، والنغمة دي بدأت مع الوقت تزيد وتتحول لضوضاء لا تحتمل. البكسلات اللي على الشاشة بدأت ترتعش والصورة بتتشوه أكتر وأكتر. الولد كان بيتفرج بزهق في الأول، بس بعدين حصل حاجة أغرب. بيلاقي إن الأصوات العشوائية والصور الغريبة دي بدأت تتشكل في حاجة غريبة، حاجة مش مفهومة بس في نفس الوقت منطقية بطريقة غريبة. حاسس إن الحاجة اللي بتتشكل دي هو عارفها بس مش قادر يحدد هي إيه بالظبط. الولد فتح بقه بصدمة، حاول ينادي على أبوه بس أبوه كان مشغول بتصليح الدراع. بابا بص على الشاشة، قالها الولد وهو بيشد كتف أبوه بيشاور على الشاشة. الأب انتبه، ها إيه ده؟ الألوان بدأت تتحرك على الشاشة في أنماط ثابتة. الأب والابن متجمدين في مكانهم مش قادرين يبعدوا عيونهم على الشاشة. الولد حاسس إن دماغه بتتخدر كأن عقله بدأ يفصل. هو حاسس إن الأشكال دي مألوفة بس محتاج إنه يركز أكتر علشان يفهمها. الأشكال اللي بتدور في الشاشة بدأت تاخد شكل دوامات عميقة وبعد كده بدأت تتحول لعيون. الولد لأول مرة بيحس بخوف وإن في حاجة مش طبيعية بتحصل. بدأ يحس إن في حد بيراقبهم، كيان خبيث بيراقبهم في صمت ومركز نظره عليهم زي المفترس اللي بيبص على فريسته ومستني الهجوم في أي لحظة. مفيش أي حاجة واضحة من الكيان ده غير العيون الغريبة دي. الولد كان عايز يهرب من المكان بسرعة ويختفي من قدام العيون، وجنبه أبوه اللي كان ساكت هو كمان كأنه مسحور بالعيون اللي ظاهرة على الشاشة. إيه ده؟ قالها الأب بصوت منخفض، انت شايف العيون؟ ده جدك بيراقبنا من العالم التاني. الولد ما كانش متفق مع أبوه أبدا، ده مستحيل إنه يكون جده، ده أكيد حاجة تانية خالص، حاجة غريبة وغامضة، كيان من عالم آخر بس عقله الصغير مش قادر يستوعبه. الولد حس إن عقله بيتنوم قدام الشيء الغريب ده. وفاق هو بيسمع صوت أبوه وهو بيقع على الأرض مغمى عليه. في اللحظة دي كان المفروض يجري ويتحرك على أبوه يحاول يشوفه أو يفوقه، بس جسمه ما بيستجبش لأي حركة. دراعاته ورجليه متجمدين وجفونه مركزة على الشاشة ومش قادر يلفها بعيد. وبعد فترة قصيرة الولد هو كمان وقع على الأرض جنب أبوه مغمى عليه. بعد ساعات وبعد ما الشمس غابت عربية الأم وصلت قدام البيت، شافت الأنوار شغالة، استغربت إن الولد وأبوه لسه ما خلصوش. حاولت تتصل بيهم أكتر من مرة بس محدش بيرد. دخلت البيت وحست بقشعريرة غريبة، ما كانش فيه ضوء غير اللي جاي من غرفة الصالون وفي صوت خارج من الأوضة دي. دخلت الأم أوضة الصالون مستعدة لتوبيخ زوجها وابنها لأنهم ما بيردوش على اتصالاتها، بس بمجرد ما دخلت وقفت متجمدة في مكانها. زوجها وابنها مرميين على الأرض وبصين على السقف وعينيهم مفتوحة على الآخر ومتجمدة وما فيهاش حياة. صرخت الأم وهي بتجري على زوجها، بس لما حطت إيديها على معصم إيده لقيت جسمه بارد زي التلج، واكتشفت إن زوجها مات وكان جنبه ابنها واللي كان وجهه شاحب وميت هو كمان بقاله ساعات. بصت الأم لفوق على شاشة التلفزيون، كانت لسه بتعرض صور بتتلخبط في حلقة لا نهائية، تشويش ملهوش معنى.
وما كانتش فاهمة ايه التشويش ده ولا ايه اللي بيحصل. العيون الغريبة اللي بتدور على الشاشة بتبص عليها بدون ما ترمش. المحاولة دي من الأب بإنه ينظف بدروم الجد ويخرج ذكرياته القديمة منها انتهت بمأساة، وده بسبب الأسطوانة الغريبة دي واللي ما كانتش عادية أبدا. الحقيقة إن الأسطوانة دي مش أسطوانة واحدة بس، ده عبارة عن 7 أقراص أو أسطوانات ألعاب معدلة. لما بتحط القرص في الجهاز المخصص ليها، الجهاز بيبدأ يقرأ البيانات بشكل عشوائي تماما. اللعبة في الأول بتشتغل عادي، بس أول ما تبدأ تلعب الصورة بتتحول لفوضى بصرية مرعبة. المحققين لاحظوا نمط واحد بيتكرر في كل الأقراص، صور لدورانات معقدة بتشبه العيون الشريرة اللي بتراقبك. المؤسسة عرفت إن العيون أو الكيان اللي شغال في الأقراص دي هي الشخص اسمه كين ماتسويا. مات بشكل غامض بسبب أزمة قلبية، والأطباء اكتشفوا إن أجزاء كبيرة من جذع المخ وبعض من أجهزة جسمه الحيوية كانت مفقودة، وما كانش فيه أي دليل على دخول أي حد عليه أو إنه تعرض لحادث أو لعملية هجوم أو سرقة أعضاء بشرية. بس لما الشرطة دخلت غرفته لقيت الشاشة شغالة على تشويش وصور غريبة. يا ترى الأسطوانات دي هي بوابة لبعد تاني ولا مجرد خلل في الكمبيوتر؟ وموت الناس دي مجرد صدفة؟ المؤسسة صنفت الكيان ده إنه آمن، بس هي بتخاف منه دلوقتي. الأقراص دي موجودة وممنوع تشغيلها إلا في ظروف معينة. بس السؤال اللي المؤسسة معرفتش تجاوب عليه، إيه اللي بيحصل لدماغ الشخص اللي بيشوف الأسطوانات دي؟ وإيه اللي خلى جزء من مخ كين ماتسويا اختفي فجأة؟ محدش عارف، بس الأكيد إن الأسطوانات دي وراها لغز وسر كبير جدا محدش قدر يوصله لحد النهارده.